السلام عليكم اسويت ما مشيت كاين مليح شي تجي ان شاء الله ريقه كنيت مليح نهارا كاش ندير تشاركيغ لا غوسيت فروماج لي ترونش ما صمنين فروماج ينتك دي ساندويتش يتزدا سبحان غورم لي ساندويتش حنجان شي تجيبها سني حنجان وسماطين تكغ تعجبها سنسوا الطاس حسن زوني تو ندير المكازاوات سنت من دايس شان بلاستيك ورا من غير دايس يتاوي المقادير تم مزيانين يطفانتي دي كيدير اسويت ما مقادير الناس اثنيك بسم الله ناقش نت فروماج هو مي احسن زكوا قبل التيبس نسوقهم يقنت شوت نجمرح على حسب المرحي تواري فروماج يتاوي مرح غاري 500 غرام نشفاي ازينيترو نشفاي 120 غرام مايزينا نخناشا 50 غرام الزبده غتستكخ من بعد غاري 5 طماطم من فروماج تريونغل نيخ فروماج نيتيك خورو باش ما يلقى فروماج 5 نيخ 6 نيخ قلت شحال خصني خاوه على حسب الاقتصاد نشد على حسب من غاشن نايت جاي نشخد شتي مقارين شوت المرح قدايس ضروري خصك تمرح حيت فروماج مرو يسبو المرح وغاصبو التيبس وعاد من احسن مرات كنت الصحطه كنت داستوار نتر حوايج مو نشطاوينو تا كنيش الصحطه سوينو زعما داستك مرات نداش الصحطه غير كنت شوت الصحطه قيخ 500 غرام نشفاي قيخ 120 غرام مايزينا نخناشا قيخ شوت نجمرح المرح تاع مي تقسخ وفي خصك قيمه شوت نجمرح توارنت يجي عادي حماي وحيد بني الجاد من راني غاس شويت احسن راني نتا شويت اتحرش مليح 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 ميين حتى تفسي النشا تقيخ تخلو غاز توارنت ارامي تجمعي خفنس مليح النشا ني يقطع قبل لا كريم روخا هذا صندخه ما سمنين فروما سامح نتايا نينات الزبده طماطم منين فروماج باش ما يلقى فروماج ما رغاش نتكيغي نيخ باش ما يلقى صافي اتحرش خدايس مليح مرات ورنت كنت سامين في الساعه تغاس النشا خصوصا انت دي قصحه انت شفتو شفاي وهذا هو المشكل يعني انت شفتو شفاي وصافي صافي روخاكم تحرش خصتينا هني تحرشن غاس رخد جوز كا ديرنيير طوال حتى على فان رخدش باش وداش انت هادي حقبتي تحبو بوين ما باش سخان هادي حبو بي هادي تفسي تحبو بوين طوال انت شنتي كثير بوزين خصك انت رخدش حتى على فا حيت رخد جيت الصباح ونيك تشنتي بطن الفرماج اث ميكسيخ سوفوسين تريسينتي ولا باش تسقان وسيخ باش تسقان ميكسيغين ازست ميكسيخ مليح حتى يقبض لا كريم قيده سبحان الله ما لا كريمين مي تريد كنتخغرو باش تقد شويه كونفيتور مو ما شاء الله والله العظيم سيين تاع حرامين اي ما يعجبش انت كومونتير ما يعجبش مروش انت عجب عاود كيف يتصدي الصباح بلوس اقتصادي زريتو داس بويا طاس الحوايج ولا كتيني جاي لي الطاس اللي ترونش الفرماج تاعو انه تجي بس انت جاشيت حيت فيديو كونستروير تاع من بعد تاع تيبش الناس حيت قيختي ظنتي يسوج فرماج غاس الساندويتش دير حد غاع الشيت تعجبتي غاس الساندويتش باش هنايا حنا نخدم مثلا ثنايا هذه شتي الساندويتش ونا تاوينو تعجب بس الساندويتش سوا طاس اي فرماج لقيت بنامي كيثنيت ودا سيجيبو شيميك وشي حاجه وتحرير اي 3 ايام طيب 4 ايام ماكسيموم كتديني بيرا 4 ايام تجي بيرا على حساب 4 ايام الاخر نهار نسب كارو 4 ايام صافي خصها تسق نتا تشنت خصو تجي تشدي حتى ديني بيرا الطاس حيت شفاي فرماج توالت تاع شي الطاس حيت نورمالمون غاس 3 ايام راني نتسجنها 4 ايام صافي خصها هذه سوا دي مندا سوا تش من احسن الشنت حسن زي ما راه نضات نشتكتي ساندويتش عاد وسيو ما سيخ دي بيتزا باش نتيني قيق بيتزا يفسيني شي حاجه ولكن تاني الساندويتش نص طاس بحال تصوت ما تختيني على فن تختيني الزيت شويه يعجبايا ان شاء الله من بعد تبريباري خمامه مين لا كريم تختيني غصبحني خو عشي كوتي اقدحني نقاش نتقدح الندل واش فاي الندل عادي اي الساعه صفدخت غدا اخر غاسارخ لا كريم مني غاسارخ يجي كيلو يا رايد تقبس شفاي يا رايت النيشان حيت ميمي نقيس النشا الزبده فرماج هنا صافي يريد يعقب الكيلو توارنت يعقب دير باكيت نسا باش يتجا
صافي وبلوس دغيا تجي تجميد نورمالمون تجنت 3 4 ساعات كتاني خطاتي وشنت قصنت نش قصت جا عادي يحمى ماشي يحمى مي تياد توارنت وسيخ باش سقان يحمى مي هذه اختي حمى شويه مو روخا غتخدي نيفيرا مي كيخطا وزينها باش تسكخ الساندويتش عشي كيخطي الساندويتش كيخنطا عشي وفي خطا الكورن صاد اخر عادي حمى شويه زنت طاختيني خوين خوغروم قام شحال شناني ما شاء الله تمني خدشنت اتقنت نش صافي قضا ديجا الشين تاوينو الشخاميني الصباح ما شاء الله سبحان الله تمني ان شاء الله تسيم يتماس فيتما داكم ديال سبحان الله داكم يعجب ما راه ما سوتكي صافي اقاوم ستوارمت يادي نيبيرا سيخ باش ديه وضح حيت التواريخ يطفيخ في الناس لا وديتو التيشير خصها تقصخ سوا الزاني خص مشراب تقصخ شويه امو باش هذا يعذر يكسخ يوز سبحان الله ماشي التوارم من دار بوش السيني مقير بوزين توارم ويحريني قاعده الفرomage تفسن فرomage ما شاء الله يميتري تمدي الساندويتش ديك الساندويتش تريت تصبحات يوز دي شنا والله الا قصت لي طرونش تيموزورين اسينت قسنت لا بلونش خشان نخت قساسن شا قسنت زاد حيت نشت ماريخ غير هذيك الساندويتش حنجان غير طوري تصنت حوايج نتكا ايوا شا قختي دغيان وانا كيش انت تشاركيه مي الوقت والو ايوا صافي نقاش انت سويت ما تشيخ تاخذ مشني خو الزرتري قضع ايوا شا تقص خدي معصم يتزد سبحان دشنا نشقي عجباي سوال طاس بسم الله مي اسيين تقسنتي زدادي توارنت نشقص شو تيموزورين حيت نعش نتماريخ يخصي عاده دشيخ لا بلونش كيختي زدادين ينا نشت كيخ ساندويتش وريد على الحوايج ناني تكيختنت ايوز دي الصباح توارنت على سينا بعداني تتشخ ازي سهنيخ هتشخص سهنيخ غيان وسط الصباح الطاس تفسن فرomage نيشان حيت رخدجي تقيتي رخدجيك تشنتي في فرomage الا مامتو غيخدايس لي تريونغل نيتوان فرomage ني طاختيني غيختايس صافي روخا قصختي ماسام السيخ قصختي زادين حيت قصصت عادي حمات ورنت ماشي خصها ديال الصمود مليح باش تقص انت شتي ديال لي طرونش تي زادين وايت فلورو وايت يمكن خصها تجن حتى هي والشمس توارين خصها تجن توما 6 ساعات هنا ديال الصمود مليحه ديال التفيخ في الناس ديال السنه تقص انت شنتي عذرا تقص لي طرونش تي زادين باش توارنت مي هو المشكل قصت عادي التياد توارنت حما شويت نقدي الساندويتش يتزديسي الشنا سبحان ما شاء الله زريخ غيش طماط دقيت اني غاس ميران الشينوات ندكشات نسيي قيختي عجبايا ايوا ما وسما ثاني راسك كيش انت تشارك حيت كيش انت تشارك بشي حاجه مروه تسيي غتخزخ ما مش سكان غتخزخ ما مش توارنت ابري جنتي كومونتير سويت ما يعجبش ني خوش نتعجب ما يفرش نتي دني خلا نشقد تشرج نتي د لا غوسيت سورينو على حسب مش تسكير اكزاكتومون مني دا سكير اي على حسب مش تسكين تسكوت عني تسكين تسمعي زينه غير كنت تسو شفاين توارنت ابري كني تري صلحنا من بعد تو فين تصح شويه تاني انت شويه نشفاي عاود نختار فين تزر سفسين شويه ما زينه دي شنج كاس وحدس تري دا صمار واش تاني انت دايس تحرش شي تفضى سبحان الله تسويت ما تمني ان شاء الله يتمسويت ما داكم يعجب عافاكم ودايت التمشى جماي لايك مي فيديوهاتينو خزامت شويتو ما خزامزنيش 5 مينوت باش ودا يتبلي عندنا شانومات وراني ودا نخزن فيديوهاتينو تمني ان شاء الله هذاكم عجبان مرحبا بكم غوستي الريفيه مرحبا بكم ايتما سويتمات كي راكم فيديوهات السمازيغ تواورنا خيت وسي عنشا قادين سويتمات نخ روخا كطنت شويه تخدين خاربين سويتمات نخصور التمازيغ تقنتي فيديوهات السمازيغ تحمتات في مغاسونت خزامثانت والله سي صافي بليزير باش تدفد غاشا وتشماش نخشو مش ظريفي صورت مازيغ صورا ورنخ
يسبليكي على حساب توارم لي غوسات حوايج على حساب الدنيا هي. ايوا شاوني نتايا يتما جركني ودير خاوميني خا فيديو نونيتي ان شاء الله جديد. عافاكم بارطاجين فيديوهاتي نوخ الاصدقاء نوام مرغاكم فيسبوك نخشن حاجه موش ابليكاسيون بارطاجي بصح في بليزير مع زاخ فيديوهاتي نوث بارطاجي مثلا. مرحبا بكم على شان نوم راكني اليوتيوب نوم العالم. تمني خا غير يعجبكم مداكم تكيخ كنا تسيخ هذاكم تسروسيخ فيديو جديد ان شاء الله مرات وخشا ومني خورت ناني ان شاء الله تشكركني وصفرح مي اطس كومونتير هذا يتجيم متف ختف مدغاري تقمي جام تابوني مغا غوسه التريفيه تابوني مدغاري تفكني وكنا معنا يمدغاري جديد اكني وجه ربي عافاكم بارك الله فيكم سيد ربي ان شاء الله يكني وغيتجازاني وغيكشتي ان شاء الله من تازم اثورتنا.